البنات السلام عليكم. البنات شوفوا، البنات شوفوا التبرولي، شوفوا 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 البنات، شوفوا التبرولي، شوفوا شوفوا راهو يصب، شوفوا اللهم اجعله صبا نافعا. يا سبحان الله البنات، خرجنا في امان الله. شوفوا شوفوا يدي اليوم c'est quoi. شوفوا البنات، شوفوا البنات كيفاش راهو يصب، سبحان الله. حبيت نفيلمي لكم نوري لكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شوفوا البنات كيفاش راهو يصب التبرولي، سبحان الله كيفاش راهو يدي فيه الريح. والبنات كانت السمش وسبحان الله d'un seul coup ولا الثلج ولا التبرولي يصب، سبحان الله العظيم. يا البنات ما شاء الله بريطانيا هكذا، سبحان الله. l'Angleterre c'est comme ça، سبحان الله. البنات حتى وليت نذوق فيه ثلج صغيور، ثلج طاهور ان شاء الله. اللهم اجعله صبا نافعا ان شاء الله. البنات voilà، البنات voilà، جيت غير باش نوري لكم الجو تاع بريطانيا كي كان يصب. و ما شاء الله البنات، احنا كي نشوفوا هكذا حاجة نتمعنوا فيها ونتمشاو انا وراجلي بزاف، نتمشاو ونحوسوا نديكوفريو. y a des villages اللي ما شاء الله ما شاء الله البنات. voilà اليوم تجولنا معاكم aussi كيما البارح، ولكن كل مرة واش نوريو لكم، مرة نوريو لكم الثلج، مرة نوريو لكم السخانه. et c'est ça voilà الغابة البنات. Voilà le petit village. الحق c'est pas un petit village، c'est une ville، mais بصح هما ماشي كيما حنايا الحوانت والقهاوي، هما non، هما des petites résidences، le calme، ما عندهمش الحوانت، ماشي دايرين لهم القهاوي ودايرين لهم، ما كان حتى حاجة هنايا. هنا تروحي les grandes surfaces، Asda و Tesco، تروحي تشري Morrisons وما يديروش les magasins، ما يديروش. انا نعطيهم الحق البنات parce que pour éviter الفتنة، parce que لو كان حانوت يوقفوا فيه يقعدوا يقصروا، هنا ما كان اللي يقصر ما كان. Voilà البنات رانا راجعين للدار، رانا رايحين انا وراجلي، رانا موليين parce que منا نديو القطوع يا البنات. حنا وين نسكنوا loin، c'est loin، c'est là-bas، ça fait لهيه البنات، regardez là-bas. Ça fait رانا نتمشاو، شوفوا الشجر، شوفوا الثلج راهو يتصب الثلج، regardez سبحان الله. اللهم اجعله صبا نافعا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، اللهم نقينا بالماء والثلج والبرد. ان شاء الله ربي يثبتنا ويثبت اقدامنا. والبنات ما بقى لي الا نقول لكم بالسلام عليكم، نسلموا على احبابنا وناسنا وراجلي صحابو كاع، محمد زينو، عبد الحكيم، ناس وهران، ناس العاصمة. ما ننساش بولوغين سانتوجين اللي قالت لي في les commentaires ياهو ياهو، قالت لي ما تنسايش بولوغين سانتوجين، ناس سانتوجين. ما ننساش parce que نقول لك حاجة، parce que عمي مات شهيد في la Casbah، عبدون زبير، وعمي داروا له ال monument تاعو في بولوغين. Ça fait كي نقول بولوغين نتفكر عمي الشهيد، رحم الشهيد ورحم الله الشهداء الابرار. والله ان شاء الله ربي يوفقنا، وان شاء الله البنات ما نساوش كاع ناس البليده وناس Alger، بولوغين، باب الواد، زغاره aussi، وخويا محمد تاع زغاره، و aussi عبد الحكيم وهران، تاني خويا زينو ناس شرشال عين قصيبه. ان شاء الله كل راكو في البال، ونهديو لكم ورضا aussi، رضا ما ننساش، وريده ما ننساش، وكل الاحباب. اسماعيل ملزي aussi صاحب راجلي هو والزوجة تاعو. اكل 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 ان شاء الله. Bisous عليكم، ونقول لكم ان شاء الله رمضانكم بالصحة والهنا. ما تنسوناش بالدعاء، وحنا كذلك ما ننساوكمش. شوفوا الطبيعة الخلابه، نهديها لكم ليكم يا البنات، ونهديها كاع الحباب راجلي وصحابه. وان شاء الله بقاو معنا في المرحلة القادمة ان شاء الله مع شهيوات رمضان. السلام عليكم البنات، ما تنساوش الصلاة على النبي. Bisous البنات، السلام عليكم.